100 صبيت عليك معي اعمل فيها 40 جنيه على دماغي تحت امرك يا محروس وابعت لي اي حد 100 و100 مرجان سعر 100 و100 الواحدة 100 جنيه اي واحده 100 يا جدعان اي واحده 100 اي واحده 95 جنيه مرجان يا جدعان شوف بالك يا محمد انا شايف مين اللي اسمه؟ عصام موسى كبيره ما شاء الله احمد 120 جنيه 120 جنيه 120 جنيه ولا 125 ده انا شغال في القانون قول لي 125 احمد خدني كده معلش دي ولا تعرف 125 شغال بضمير والله والله العظيم شغال بضمير واحد 125 130 حاج بالدوله ولا بالكيلو 130 جنيه بالدوله ولا بالكيلو 130 جنيه بعت خلاص قضيه 70 جنيه 70 جنيه 70 جنيه 70 جنيه 70 جنيه 70 في 60 جنيه هنا حياة النبي ما حد يزعل مني 60 جنيه قضيه سمكه جميله طبعا الشيف 100 60 جنيه 100 جمبري احمر شروات دي كل دول ب 100 كلها 100 واحده 100 على بالك بلجن يا حاج 100 عنبر على بالك 100 و100 حوالي كيلو 100 ودول ب 100 في 90 جنيه في الجمبري هنا على بالك كريم اشوف الناس برضه 90 جنيه شوف الناس هنشوف كم السلام 100 جنيه 100 اللي هياخد كباري دي انا مسؤول عليها امام الله كل دول ب 100 كلهم ب 100 كلهم ب 100 حوالي 2 كيلو ونص اهي يا اختي هديه 100 جنيه 100 جمبري احمر حوالي كيلو ونص كيلو وربع 90 جنيه عشانك انت عم بيع واحده 90 جنيه مين؟ كل ده 90 جنيه ست الكل ما تشتريش من حاجه 90 هدايا طبعا كده كل خير ومصر كلها بخير 90 جنيه مرمر 90 عايزين 120 في 90 حوالي 3 كيلو عايزين 120 مرمر 90 كبير 90 جنيه هنا 90 هنا 90 هنا في 90 جنيه حاج صافي هنا طوال كبيره يا حاج اشرف 90 جنيه نقضيه 90 جنيه ما شاء الله حلوه مرمره كبيره 110 مليانه دي 110 في عمره في حاجه الاثنين في السعوديه العمره حاجه والحاجه حاجه لو دي زي ما طلعت ام 90 والله ما انا واخد ولا كده 100 هنا الاول هنا الاول والله 100 هنجيب لك ب 90 جنيه 100 نقضيه يا احمد الناس شايفه كل حاجه 100 او عينك على المرجان يلا يا مرجان 100 95 جنيه 90 جنيه 90 جنيه نقضيه مرجان سرع 90 90 جنيه كم السلامه 250 جنيه 250 جنيه 250 جنيه عزاز على مجلس كام يا عم قول كلمتك ما تخافش من حاجه خالص احنا نفر واحد هنا كل المكان ده بتاع الناس كلها 100 هنا 100 هنا 100 جنيه هنا كل المكان 100 400 جنيه 400 جنيه على 100 400 حبايبنا كلهم عندنا قلب يا فندم وحبيب الناس كلهم عندنا كم يا فندم كم يا فندم حبايبنا كلهم عندنا كم من عندك كم من عندك ابو 100 ده 80 جنيه مكرونه وحرج 80 جنيه ايوه حوالي 2 كيلو ونص مكرونه 85 مكرونه الصباع البوري 100 وراك اهو 80 جنيه مين اللي اخد دي؟ بوري لسه ما باعش فيه مين اللي اخذ مرمار يا فندم؟ الراجل اللي اخذ مرمار فين الراجل؟ شوف الورقه كام عليه 80 جنيه كام؟ صاحبه جاي 30 صاحبه جاي اللي انت عايزه هنا بحريه الناس صاحبه جاي اتفرج على البوري صاحبه جاي اتفرج على البوري الاول انا اللي في ماركو على بالك في 50 جنيه هنا 55 جنيه هنا 55 جنيه كل دي صاحبه جاي اختي نقضيه 60 جنيه كاليماري او الكيلو يا عم جاي لك اهو 50 جنيه يا عم واقف 50 جنيه 50 جنيه 50 جنيه الواحده ب 10 جنيه السمكه ب 10 عداد وتراك ولوك كله دول ب 50 جنيه واخده ب 50 جنيه كله دول ب 50 جنيه صاحبه جاي كله دول ب 50 جنيه كله دول ب 50 جنيه ابعت يا حاج دي ثمنها 50 جنيه بنقول كلهم ب
جنيه. هلا ارجع ورا هلا. ايه ده هلا؟ فوق تلديه ارجع ورا هلا. كل ده ب 50 جنيه. 45 جنيه مين؟ 45 جنيه مين؟ كده يا حاج اشرف 45 45 في الدفتر. 45 في الدفتر. 45 بوري البحر اهو. 40 نقديه هناك اهو ب 100 جنيه. هنا الاول 90 دي طيب. 100 جنيه نقديه. 100 جنيه على الحاج محمد صح كده؟ حاج محمد. ايوه 100 جمبري. كل دي ب 95 جنيه. 90 جنيه يا حاج واشتغل الدنيا يا حاج. 200 جنيه 180 جنيه. الله اكبر. 180 الدين. 180 الدين. الله اكبر. 90 جنيه واحد يا ولاد. 90 جنيه مين؟ 2 كيلو ونص الطاولة. ببلاش والله. 90 مبطخ. صلى على النبي. خش حبيبي على الدين ب 120 جنيه. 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 كل دول ب 120. 100 يا حاج. 120 يا حاج اشرف معانا 115 جنيه مين تحت امرك يا استاذ؟ اعمل 110 يا استاذ. 110 الاثنين. 120 جنيه مين؟ اعمل 110 يا استاذ. خلي الناس كلها تاخد. 40 جنيه. 40 جنيه. ازاز رفايع. اخت 40 جنيه هنا نقديه. مين؟ على الدم 110. 100 مين هيسوا؟ هنستاذن اي حد. متوسط. 100 اخت نقديه. 100 على وينه. 50 جنيه مين هيسوا؟ كل دي ب 50 جنيه. ثواني يا احمد فرحني حتى في الفرح. كلها ب 50 جنيه. 50 جنيه نقديه. 50 جنيه. 55 هنا. كده على الصم خالص. كده على الصم خالص. العمل. صلوا على النبي. عليه الصلاة حبيبي والسلام. دي كلها 120 جنيه. الله. 125 130 140. وفيهم سمكية واحدة كيلو وربع. انا عايزك على مالك انا والمكان ده في 140 جنيه هنا. و150 و150 حر يا حاج سلام. واحمد اتغدى 170 170 180 زرغه تقول مبروك. 190 جنيه اختي على سيد ده 190 190 خلاص الله يسهل. التونه دي ب 80 جنيه. بلاميطة تونة. كل التونه دي ب 80 جنيه بس في الراجل. كبريتة أي حاجة هي تونة. من احمد سميحه تونه نقديه 100 جنيه. 100 عنبر. هات يا حاج احمد في 90 جنيه هنا. بلدي حاج خلي بالك يا حاج 90 جنيه. عم بود 80 جنيه حاج محمد على مالك. 80 جنيه البلاميطة. 90 250 جنيه. صبيت. كل دول 250 جنيه. كل سباد البلد ده 250 جنيه. كلنا نصلي على النبي محمد. عليه الصلاة والسلام. كل دول ب 250 جنيه. 250 جنيه. سلامة. ده قاروص. اعمل 200. ده كان معايا بتاع البحيرة. 220 120 105 معايا 130 يا احمد ما تقولوش بص. محمد هنا 130 جنيه. 30 من احمد سميحه 130 حوالي 3 كيلو قاروص. ماشي احمد سلامة معاه. معايا 90 جنيه هنا مين ابن الحلال؟ اتنين اهو. كل دول ب 90 ماشي احمد و90. سلامة. 91 ماشي احمد سلامة. هنجيب لك الاخطبوط لو بعت المركب البحر مخصوص هنجيب لك. يا عيني صلوا يا على عيني. النبي محمد. عليه الصلاة راضي والسلام. الناس كلها ربنا مرضينا كل المراضيه. 90 90 كل الناس على دماغه تحت امر الناس كلها. من عيسى من الاثنين 1 و2 170 عندك كده حاج سلامة 40 عقر. 35 جنيه حاج محمد. هو احمد هنا حاجه نقديه 110 110 110 110 جمبري 100 أحمر. 100 100 أكتر من كيلو حوالي كيلو وربع. حاج هنا اهو يطلع 100 نقديه لازم دي. فلوس ب 100 على بالك يا حاج. قاروص. 80 جنيه. خليك كيلو زمان. نعم 80 أكتر من كيلو. 85 على بالك. سيوف. خلي بالك لما الرجاله جاي. هات يا استاذ 30 ابو حسن 30 جنيه. سيوف 30 جنيه زي اللي طلعت ابو حسن. هي كام طلعت ابو حسن؟ 30 احمد ما طلعش ب 30 25 يا حاج يا حاج يا حاج يا حاج. بصوا ما شاء الله. عبواد يا حاج والله. بطرخ. بص عملها لها البطرخ. 65 وربنا جنيه عبواد. وربنا عبواد. على التندر ب 170 جنيه. وربنا عبواد. 170 كريم يا حاج. كريم يا حاج. والسمك اهو يا حاج. والسمك اهو. توكلت على الله. والسمك اهو.
170 يا 2 حاج 25 25 20 جنيه من عياش على بالك لا في الموسى في سكرين تحت خالص يا حاج. 60 جنيه 60 جنيه موسى 160 50 احمد سميح هنبيع هنا ولا 70 جنيه بالاثنين شغال اهو 70 جنيه مش على بالك عفشه وسيوف 30 جنيه بالاثنين 30 صلى على النبي الصلاة والسلام صلى على النبي 40 جنيه بالاثنين 30 جنيه بالاثنين 30 على جنيه بالعقب 30 على شروتين بالعقب 30 اثنين احمد 30 العقب 30 شراغيش على بعض يا احمد. ايه 40 جنيه 40 جنيه محمد اشرف محمد اشرف عرف العقبي وقت السمك بتاع الازرق ده 40 جنيه محمد اشرف 40 جنيه 40 يا دايما 40 الشراغيش دي بقى مشكله فيها كل انواع السمك وجميله جدا 20 جنيه كل ده ب 20 جنيه 20 فراخ جنيه بوري ده ده انا عايزك تقول منفيش لي 45 عشان يبقى انا فاهم سيوف انا منكدبك 15 دول انا منكدبك الناس بتصدق يا حاج اشرف يا حاج اشرف الناس بتصدق يا حاج اشرف خلي بالك 25 ب 50 انا هنبيعهم ب 50 جنيه هسيب 5 50 جنيه محمد اشرف يعني 45 يا محمد معلش يا محمد 45 جنيه لسه ما هرموش 45 زي ما شفتوا الاسعار عند الحاج اشرف يا حاج تنسوش بقى لايك 40 وشير جنيه وفعل الجرس. السلام عليكم ورحمه 110 الله وبركاته 110